السيخ جماعة دينية من الهنود الذين ظهروا في نهاية القرن الخامس عشر وبداية القرن السادس عشر الميلاديين، داعين إلى دين جديد زعموا أن فيه شيئا من الديانتين الإسلامية والهندوسية، تحت شعار لا هندوسا ولا مسلمون. وقد عادوا المسلمين خلال تاريخهم وبشكل عنيف، كما عادوا الهندوس بهدف الحصول على وطن خاص بهم، وذلك مع الاحتفاظ بالولاء الشديد للبريطانيين خلال فترة استعمار الهند. وكلمة سيخ هي كلمة سنسكريتية تعني المريد أو التابع. المؤسس الفعلي للديانة السيخية هو تاناك، ويدعى غورو أي المعلم. ولد تاناك سنة 1469 في قرية راي بويدي تلفندي، والتي تبعد 40 ميلا عن لاهور، وكانت نشأته هندوسية تقليدية. لما شب عمل محاسبا لزعيم أفغاني في سلطنبور، وهناك تعرف على عائلة مسلمة كانت تخدم هذا الزعيم. درس علوم الدين وتنقل في البلاد، كما قام بزيارة مكة والمدينة، وزار أنحاء العالم المعروفة لديه، وتعلم الهندية والسنسكريتية والفارسية. ادعى أنه رأى الرب حيث أمره بدعوة البشر، ثم اختفى أثناء استحمامه في أحد الجداول وغاب لمدة 3 أيام، ظهر بعدها معلنا لا هندوس ولا مسلمون. كان يدعي حب الإسلام، ولكنه كان مشدودا إلى تربيته وجذوره الهندوسية، مما دفعه لأن يعمل على التقريب بين الديانتين، فأنشأ دينا جديدا. وبعض الدارسين ينظرون إليه على أنه كان مسلما في الأصل، ثم ابتدع مذهبه. أنشأ المعبد الأول للسيخ في كارتارابور في باكستان حاليا، وقبل وفاته عام 1539 عين أحد أتباعه خليفة له. خلف من بعده 10 خلفاء معلمين، آخرهم غوباند سينغ، الذي أعلن انتهاء سلسلة المعلمين. صار زعماؤهم بعد ذلك يعرفون باسم المهاراجا، ومنهم المهاراجا رنجيت سينغ، المتوفى سنة 1839. يدعون إلى الاعتقاد بخالق واحد، ويقولون بتحريم عبادة الأصنام، وينادون بالمساواة بين الناس. يؤكدون على وحدانية الخالق الحي الذي لا يموت، والذي ليس له شكل ويتعدى أفهام البشر، كما يستعملون عدة أسماء للإله، منها واهن غورو، وأفضلها ناناك الخالق الحق. يمنعون تمثيل الإله في صور، ولا يقرون بعبادة الشمس والأنهار والأشجار التي يعبدها الهندوس، كما لا يهتمون بالتطهر والحج إلى نهر الغانج، وقد انفصلوا تدريجيا عن المجتمع الهندوسي حتى صارت لهم شخصية دينية متميزة. أباح ناناك الخمر وأكل لحم الخنزير، وقد حرم لحم البقر مجاراة للهندوسية. أصول الدين لديهم 5: ترك الشعر مرسلا بدون قص من المهد إلى اللحد، وذلك لمنع دخول الغرباء بينهم بقصد التجسس. يلبس الرجل سوارا حديدا في معصميه بقصد التذلل والاقتداء بالدراويش، ويلبس الرجل تبانا، وهو أشبه بلباس السباحة تحت السراويل رمزا للعفة. يضع الرجل مشطا صغيرا في شعر رأسه، وذلك لتمشيط الشعر وترجيله وتهذيبه، ويتمنطق حربة صغيرة أو خنجر، وذلك لإعطائه قوة واعتدادا، وليدافع به عن نفسه إذا لزم الأمر. يعتقد بأن هذه الأمور ليست من وضع ناناك، بل هي من وضع الخليفة العاشر غوباند سينغ، الذي حرم أيضا التدخين على أتباعه. معلمو السيخ ينكرون المعجزات والقصص والخرافات ذات الأساطير، إلا أنه على الرغم من ذلك، فقد خلدوا معابد لهم مبنية على قصص تتحدث عن معجزات وقعت. للمعلم درجة دينية تأتي بعد مرحلة الرب، فهو الذي يدل في نظرهم على الحق والصدق، كما أنهم يتعبدون الإله بإنشاد الأناشيد الدينية التي نظمها المعلمون. يعتقدون بأن ترديد أسماء الإله يطهر المرء من الذنوب ويقضي على مصادر الشر في النفوس، وإنشاد الأناشيد والتأمل بتوجيه من معلم يؤدي إلى الاتصال بالإله. يعتقدون بأن روح كل واحد من المعلمين تنتقل منه إلى المعلم التالي له، وهناك بعض التنبؤات المنسوبة إلى المعلم غوباند سينغ، التي تدور حول الانقلابات في الحكم القائم، ومجيء مخلص ينشر السيخية في جميع أنحاء العالم.
يؤمنون بولادة الإنسان وموته ثم إعادة ولادته، بحيث تتقرر حياة الإنسان المستقبلية على ضوء حياته السابقة، ويتوقف خلاصه على هذه المرحلة. إن توجيه المعلم أساسي للوصول إلى مرحلة الانعتاق، ويقدسون العدد 5 الذي له معنى صوفي في أرض البنجاب، أي الأنهار الخمسة. ليس لديهم طبقة دينية مشابهة للبراهمة أو الهندوس، إذ إنهم يرفضون مبدأ الطبقات الهندوسي، كما يعارضون احتكار طبقة البراهمة للتعاليم الدينية. يقسمون أنفسهم إلى عرقين، فمنهم الجات وهي قبائل زراعية، والمذاهبي وهم المنبوذون، لكن وضعهم أفضل بكثير من وضع المنبوذين لدى الهندوس. يتزوجون من زوجة واحدة فقط، وأعيادهم هي نفس أعياد هندوس الشمال في الهند، بالإضافة إلى عيد مولد أول وآخر معلم، وعيد ذكرى استشهاد المعلم الخامس والتاسع. تعرض السيخ لاضطهاد المغول الذين أعدموا 2 من معلميهم، وقد كان أشد المغول عليهم نادر شاه، الذي هاجمهم مما اضطرهم إلى اللجوء إلى الجبال والشعاب. قام بوباند سينغ وهو المعلم العاشر بإنشاء منظمة البختة. الخالصادال مجموعة من الشباب الذين يرتبطون بنظام سلوكي ديني قاسي، حيث ينصرفون إلى الصلاة والقتال من أجل الحق والعدل، وهم ممتنعين عن المخدرات والمسكرات والتبغ. في عام 1761 أصبح السيخ حكاما للبنجاب بعد ضعف المغول، وفي عام 1819 امتدت دولتهم إلى بلاد الباتان، حتى وصلت إلى ممر خيبر في عهد المهراجا رنجيت سينغ. عندما وصل الإنجليز حصلت مصادمات، فاضطروا لأن يتراجعوا ويتوقفوا عند نهر ستلج، واعتبر ذلك حدودا لدولة السيخ من الناحية الجنوبية الشرقية. انكسروا بعد ذلك وتراجعوا أكثر، وأجبرهم البريطانيون على دفع غرامة كبيرة وتسليم جمو وكشمير، كما عينوا في لاهور مقيما بريطانيا يدير بقية مملكة السيخ. صاروا بعد ذلك شديدي الولاء للإنجليز، بل ساعدوهم على احتلال البنجاب. تحول السيخ إلى أداة في أيدي الإنجليز يضطهدون بهم حركات التمرد، لذلك حصلوا من الإنجليز على امتيازات كثيرة، منها منحهم أراضٍ زراعية وإيصال الماء إليها عبر قنوات، مما جعلهم في رخاء مادي يمتازون به عن جميع المقيمين في المنطقة. في الحرب العالمية الأولى كانوا يشكلون أكثر من 20% من الجيش الهندي البريطاني، ولكنهم انضموا إلى حركة غاندي في طلب الحرية، وذلك إثر قيام مشكلات بينهم وبين الإنجليز. بعد عام 1947 صاروا مقسمين بين الهند والباكستان، ثم اضطر 2.5 مليون منهم أن يغادروا باكستان إلى الهند، إثر صدامات بينهم وبين المسلمين. ألغت الحكومة الهندية الامتيازات التي حصل عليها السيخ من الإنجليز، مما دفعهم إلى المطالبة بولاية البنجاب وطنا لهم. على إثر المصادمات المستمرة بين الهندوس والسيخ، أمرت أنديرا غاندي رئيسة وزراء الهند في عام 1984 باقتحام المعبد الذهبي في أمرتسار، حيث اشتبك الطرفان وقتل فيه حوالي 1500 شخص من السيخ و500 شخص من الجيش الهندي. وفي يوم 31 أكتوبر 1984 أقدم السيخ على قتل رئيسة الوزراء انتقاما لاقتحام المعبد، وقد حصلت مصادمات بين الطرفين عقب الاغتيال، قتل بسببها عدة آلاف من السيخ، يقدرها بعضهم بحوالي 5000 شخص. اشتهر السيخ خلال حكمهم بالعسف والظلم على المسلمين، مثل منعهم من أداء الفرائض الدينية والأذان، وبناء المساجد في القرى التي يكونون فيها أكثرية، وذلك فضلا عن المصادمات المسلحة بينهما. كتاب آدي برانت هو مجموعة أناشيد دينية ألفها المعلمون الخمسة الأوائل، وتبلغ أكثر من 6000 نشيد ديني، كما ضم إليها المعلم الأخير بوباند سينغ 115 نشيدا. كما تحتوي على أناشيد نظمها شيوخ من الخالصادال البختة، وبعض رجال الصوفية المسلمين مثل ابن الفارض وبعض شعراء بلاط غورو. أقدم مصدر عن حياة ناناك كتب بعد وفاته ب50 إلى 80 عاما، ومعظم علماء السيخ يرفضون عددا من القصص الواردة فيه.
هناك كتابات تاريخية سيخية ترجع إلى القرنين 18 و19، ولهم كتاب مقدس مكتوب باللغة الكرمكية يسمونه كرنتة. ترجع حركتهم في الأصل إلى ظهور حركة في سنافا بأختي التي بدأت بالظهور بين الهندوس في منطقة التأمل، ووصلت إلى الشمال على يد رامانوجا. وفي القرنين 14 و15، وبعد الاحتكاك بالمسلمين، انتشرت هذه الحركة في سهل الغانيج، لذا يقال بأن ناناك لم يكن الأول في مذهبه السيخي هذا، وإنما سبقه إليه شخص آخر صوفي اسمه كبير. درس كبير الدين الإسلامي والهندوسي، وأراد أن يؤلف بين الدينين عن طريق التوجيه والتأمل الصوفي. كان كبير هذا يتساهل في قبول كثير من العقائد الهندوسية ويضمها إلى الإسلام شريطة بقاء التوحيد أساساً، لكنه لم يفلح، إذ انقرض مذهبه بموته مخلفاً مجموعة أشعار باللغة البنجابية تظهر تمازج العقيدتين، مرتبطتين برباط صوفي يجمع بينهما. أصل نظريتهم عن الكون مستمدة من النصوص الهندوسية، وهم يحرقون موتاهم كالهندوس. لهم بلد مقدس يعقدون فيه اجتماعاتهم المهمة، وهي مدينة أمروتيسار في البنجاب، وقد دخلت عند التقسيم في أرض الهند. هناك 4 عروش تتمتع بالقداسة، عقل تخت وهي في أمروتيسار، وأنندبور، وباتنا، وباند. لهم في مدينة أمروتيسار أكبر معبد يحجون إليه ويسمى دربار، أي مركز ديوان السيد الملك. وأما سائر المعابد فتسمى كروداورة، أي مركز الأستاذ. السيخ الأقلية الثالثة بعد الإسلام والمسيحية التي تقطن البنجاب، إذ يعيش فيها 85% منهم، فيما تجد الباقي في ولاية هريانا وفي دلهي، وفي أنحاء متفرقة من الهند. وقد استقر بعضهم في ماليزيا وسنغافورة وشرق إفريقيا، وإنجلترا والولايات المتحدة وكندا، ورحل بعضهم إلى دول الخليج العربي بقصد العمل. لهم لجنة تجتمع كل عام منذ سنة 1908، تنشئ المدارس وتعمل على إنشاء فصول في الجامعات لتدريس ديانة السيخ ونشر تاريخها. انشق قسم من السيخ عن الاتجاه العام متبعين ابن ناناك الأكبر، إذ يتجه هؤلاء نحو التصوف. أما الخال صادال فلا يؤمنون بانتهاء سلالة المعلم غوباند سنغ العاشر، بل يعتقدون بأن هنالك معلما حيا بين الناس ما يزال موجودا. لديهم اعتقاد راسخ بضرورة إيجاد دولة لهم، إذ ينشدون في نهاية كل عبادة نشيدا يقولون فيه: سيحكم رجال الخال صادل كما يحلمون بأن تكون عاصمتهم في شنديغار. يقدر عدد السيخ حاليا بحوالي 15 مليون نسمة داخل الهند وخارجها.